Bonsoir mes amis. Aujourd'hui, on va expliquer dans cette partie-là comment simplifier les expressions mathématiques. إذا شحال من واحد كيعاني صعوبات كيقول لي يا أستاذ je peux pas simplifier les expressions mathématiques ou bien je sais pas comment le faire علاش مثلا هذا الأستاذ كيستعمل هاد لا ميثود علاش أنا طاحت على راسي pourquoi j'ai choisi pi moins x et pourquoi pas pi sur 2 moins x إذا في هاد البارتي غادي نشرحو لا بارتي ديال simplification وغادي نتعلمو كيفاش نشوفو الحالات حيت إلا ما ضبطيش هاد لي سامبليفيكاسيون تلقى مشاكل كبيرة في سيزيام وفين ما لقيتي كالكيل تريغونوميتري غادي تبدا شوية تعقد غادي تبقى تقول لا نو كذا هادشي صعيب أنا ما كنحبش السيركل تريغونوميتري إلى آخره. إذا سيرتو الناس اللي بغاو يديرو سيونس مات إذا خصهم ينتبهو لهاد الفقرة مزيان وخصهم يكونو شوية كيطيرو في هاد المسائل هادي. Tout d'abord, on va expliquer هاد السيركل تريغونوميتري عاوتاني غادي نشرحو ولكن غنحاولو نشرحو الوسط ديال الروبير. إذا حنا عارفين أن هذه هي السيركل تريغونوميتري. بيان سور كاين واحد الروبير في الوسط، هاد الروبير هو هنا الوسط هو زيرو وهنا ان هنا ان هنا موان زان هنا موان زان وغايو إيكال ان. ألوغ واش مفهوم؟ أنا دابا غادي ناخد شي نقطة من هاد الدائرة مثلا نعتبرو خديت نقطة هنا ان صايي. إذا دابا خديت أنايا هاد النقطة هنايا إذا لاحظوا هادي كتمثل واحد لابسيس كيرفيلي دو ان يقدر يكون نقولو باغ اكزومبل بي سيغ 3 مثلا في هاد الحالة. إذا غنديرو بروجيكسيون سيغ لاكس دي زابسيس ou bien محور الأفاصيل و لا بروجيكسيون سيغ لاكس دوردوني أو ما يسمى بمحور الأراتيل. إذا لاحظوا أنا غادي ندير لا بروجيكسيون إيسي و لا بروجيكسيون أنا صافي غادي ندير تقريبا هكا بغينا نربحو الوقت. إذا هنا لا بروجيكسيون مزيان. لاحظوا اعتبروا معايا هاد التريونغل هادي رسمتو شوفوا معايا مزيان ها هو واش مفهوم. أنا بغيت هاد المسافة إكس أنا عارف أن هاد الزاوية هي غنسميوها باغ إكزومبل كوسينيس تيتا واش مفهوم. إذا كوسينيس تيتا إيكال كوا إيكال إكس إيكال هاد المسافة اللي هي إكس مقسومة على الوتر اللي هو لو غايون ديال السيركل واش مفهوم. إذا إلا بغيت أنا إكس هاد المسافة كتساوي كوسينيس تيتا فوا إغ و إغ أصلا كيساوي واحد. إذا إكس هي كوسينيس تيتا. داكشي علاش كيقولوا لك هاد المسافة من هنا حتى لهنا هي كوسينيس وكيسميها كوسينيس. يعني إلا كانت هاد الزاوية سماها إكس غيقول لك هادي كوسينيس إكس على حسب شنو مسمي هاد الزاوية هنايا واش مفهوم. إذا حنا نعتبروا أن هنا كوسينيس إكس يعني في هاد البلاصة هادي. إلا بغيت عاوتاني هاد المسافة لاحظوا تبعوا معايا هاد المسافة. إذا هاد المسافة هي نيت هادي وبالتالي إلا بغيت هاد المسافة العلاقة بين هاد الضلع هذا وهاد الوتر وهاد الزاوية هي سينيس. إلا مشيت درت سينيس غادي تساوي لي داك الضلع اللي كنقلب عليه علامة استفهام مقسوم على لو غايو. إذا هاد بوان دانتيغوغاسيون إيكال سينيس تيتا فوا إغ و إغ إيكال أن. ألوغ ديك بوان دانتيغوغاسيون هي سينيس تيتا. إذا نقدرو نقولو أن هاد المسافة من هنا حتى لهنا هي سينيس تيتا. إذا تبعو معايا باش تفهمو. إذا كيسكون بو ديدوير علاش كيقولوا لينا كوسينيس تيتا محصورة بين موان زان إي ان حيت فين ما خديت نقطة ان خديتيها هنا درتي لا بروجيكسيون كتلقى كوسينيس ديالها خديتيها هنا درتي لا بروجيكسيون هاد المسافة هي كوسينيس. ودايما كنلقاو أن هاد الإسقاط كيكون ما بين موان زان إي ان يعني ما عمرو غيفوت واحد ما عمرك غتاخد شي نقطة من الدائرة ودير لا بروجيكسيون وتلقاها برا ديال موان زان ولا برا ديال واحد. داكشي علاش كوسينيس ما عمرو كيفوت موان زان ما عمرو كيفوت ان. في تروازيام اني كوليج كانوا كيقولوا لكم محصورة بين صفر وواحد ما كنتوش كتشوفوا واش كوسينيس سالبة. مانتونو كوسينيس بو إتر نيجاتيف واضح. ميم شوز بور سينيس. إلا خديت فين ما خديت من الدائرة خديت نقطة هنا درت لا بروجيكسيون كنلقاها ما كتفوتش ناقص واحد درت لا بروجيكسيون ما كتفوتش ناقص واحد. ألوغ حتى سينيس تيتا إي أونكادغي أونتر بوان زان إي ان واش مفهوم. إذا داكشي علاش منين جات هاد المعلومة مزيان. إذا دابا تبعو معايا باش نفهمو
كيفاش كنديرو سامبليفيكاسيون. اذا غادي دير ليلونغاسيون ديال هذا التمديد كذلك، غادي نرسم واحد الشكل بحال هكا وتبعوا معايا باش تفهموا مزيان. اذا الا كانت هاد هنايا سميناه ام لي تيتا ولا ام لي اكس على حسب الزاويه اللي سميناها هنايا، نقولوا ان هنايا ام لي تيتا مثلا. اذا لاحظوا من هنا حتى لهنا هي تيتا صحيح. اذا من هنا حتى لهنا اش هيكون؟ حنا عارفين ان هاد الزاويه هي اللي هادي، حيت انا رسمتها بهذا الشكل باش تجي مقاده. هاد الزاويه هي هاد الزاويه. كانوا يسولوني يقولوا لي مثلا في لاكلاس استاذ جيستيفيي بوركوا هاد لونغل ايكال هاد لونغل. عاوتاني خصنا ندخلو في الدرس ديال لي تريونغل، يعني المثلثات المتقايسه والمتشابهه. هاد المثلث يقايس هاد المثلث. اذا رسمتو شويه ماشي حتى ليه. اذا هذا المثلث كيقايس ولا كيقايسوا جميع الزوايا كيقايسوا. كيفاش كنديمونطري دو تريونغل واش هما ايغو؟ خصنا نرجعوا للفيديو ديال المثلثات المتقايسه والمتشابهه ديال الثالثه اعدادي. اذا كيف ما كان الحال هذه الزاويه هي هذه الزاويه. اذا لاحظوا من هنا حتى لهنا هي بي. اذا من هنا حتى لهنا اش هيكون؟ هيكون بي ناقص تيتا، يعني من هنا حتى لهنا 180 درجه، من هنا حتى لهنا بي ناقص هاد الشويه. اذا غنقولوا ان الا كانت هاد النقطه كتمثل ام لي تيتا، هاد البوان كتمثل ام بي موان تيتا صحيح. متفقين؟ اذا جيت عاوتاني لاحظوا حيت الديبار كيبدا لي من هنا، هذا هو الزيرو، هنا فاش كتبدا الزاويه. الا جيت عاوتاني من هنا تبعوا معايا، الا جيت من هنا حتى وصلت لهنا هاكا. اذا اشنو كيساوي لي؟ كيساوي لي هاد الزاويه اللي هي اصلا تيتا زائد هاد 180 درجه. اذا نقدروا نقولوا ان هاد النقطه غادي تكون هي ام بي بليس تيتا صحيح. اذا عاوتاني هنايا بلاص ما نضرب دوره كامله حتى لهنا نقدروا نقولوا نجيو من الجهه الاخرى. اذا الا كانت هذه ام لي تيتا، هذه غادي تكون ام لي بوان تيتا، لان نفس الزاويه اللي طالعه الفوق هي نفس هذه كاينه في التحت. حيت انا تعمدت فاش اختاريت هاد الكروي نتاح في هاد الحالات هادو. الوغ اذا الا كانت في التحت بالتالي الا كانت هنا تيتا غادي تكون هذه ام بوان تيتا، حيت التقابل ديالها الا كانت هذا بي على 3 بي سيغ 2 هذا كتكون ناقص بي على 3 ناقص بي سيغ 2 اكسيتيرا. اذا اشنو الفائده؟ علاش استاذ بوركوا اختاريتي بالضبط هذه الحالات؟ هذه الحالات علاش اختاريتو بالضبط؟ اولا لانهم هما اللي كاينين في المقرر، وثانيا كيلعبوا واحد الدور كبير في السامبليفيكاسيون. اذا باش تعرفوا كيفاش تحولوا واحد الرقم باش تقدروا تبسطوه، وهذا الشيء غينفعكم بزاف في القدام. اذا دابا ملي بينت هاد النقط كلشي اجيو نشوفو دابا شنو كاين بلاتي. اذا دابا غنعاودو على هاد الشكل شويه الفيديو تاع الدائره، غنبقاو نرسمو فيها شحال من مره حتى نفهمو هاد الشيء. اذا دابا قلنا ان لا بروجيكسيون ديال هاد النقطه هنا، لاحظوا تبعوا معايا هاد المسافه من هنا حتى لهنا هي كوسينيس تيتا صحيح. وهاد المسافه من هنا حتى لهنا ديمونطريناها قبيله هي سينيس تيتا. اذا من هنا حتى لهنا نقدروا نقولوا انها كتمثل سينيس تيتا صحيح. دابا نجيو نشوفوا كوسينيس بي ناقص تيتا وسينيس بي ناقص تيتا. داكور. اذا فوالا كوسينيس بي موان تيتا وسينيس بي موان تيتا. لاحظوا الا مشيت درت الا بغيت كوسينيس ديال هاد الزاويه، اذا خصني ندير البروجيكسيون على محور الافاصيل. بغيت سينيس ديالها خصني ندير لا بروجيكسيون سيغ لاكس دوردوني. اذا دابا بغيت كوسينيس الوغ غادي ندير البروجيكسيون. لاحظوا البروجيكسيون غادي تكون هنا. كيسكو اون بو غوماركي ايسي؟ لاحظوا نقدروا نقولوا، حيت انا دابا الشكل رسمته تقريبا، نقدروا نقولوا ان هاد المسافه اللي هنا لاحظوا هي نفسها المسافه اللي هنا. الا رسمتوا الشكل هو هذاك بجد، غير هنايا هاد البلاصه، لاحظوا هاد البلاصه من هنا حتى هنا في محور الافاصيل كتكون موجبه وهنايا كتكون نيجاتيف. اذا الا سميت هنايا كوسينيس تيتا، هاد لا ديستونس غادي نسميها موان كوس تيتا، لان هنايا خاص بلي نومبر بوزيتيف وهنا خاص بلي نومبر نيجاتيف. اذا داكشي علاش غادي نقولوا كوسينيس بي موان تيتا ايكال موان كوس تيتا صحيح. دابا الا بغيت سينيس ديال بي موان تيتا خصني ندير البروجيكسيون سيغ لاكس دوردوني. لاحظوا اذا غادي ندير البروجيكسيون كنلقى عاوتاني نفس المسافه
اللي كتخرجت ليا في سينيس ديال تيتا، يعني سينيس تيتا ملي درت البروجيكسيون عطاتني هاد لا ديستونس، سينيس بي ناقص تيتا درت لا بروجيكسيون عطاتني ميم ديستونس، الوغ هاد لا ديستونس هي لي سينيس تيتا. اون بو ديدوير كو سينيس بي موان تيتا باردون ايكال سينيس تيتا. صايي، اذا ما كاينش شي فرق. يعني الا جيتي نتايا الا خدمت معاكم بالدرجه، يعني سينيس 180 درجه ناقص 50 هي نيت سينيس 50، جربوها في كالكيلاتريس، يعني ما كاينش فرق. واش مفهوم؟ سينيس بين قوسين 130 درجه هي نيت سينيس 50 درجه، ما غاديش تلقاو حتى شي فرق. ديروها في كالكيلاتريس وغادي تبان لكم. صاي، اذا دابا شرحنا ديال بي موان تيتا، غادي نشوفوا دابا عاوتاني كوسينيس بي بليس تيتا كومبيان و سينيس بي بليس تيتا كومبيان. اذا ملي كديروا لا بروجيكسيون لاحظوا، حيت قلت لكم هاد الكوا ملي غادي تبغوا ترسموها نتوما في الدائره بالبركان وداكشي غادي ترسموها بسيميتري، داكشي مقاد. واش مفهوم؟ غير دابا هنا زرفناه شي شويه وصافي. اذا كوسينيس بي سيغ تيتا ها هي النقطه ديال بي بليس تيتا. الا بغيت الكوسينيس ديالها لا بروجيكسيون سيغ لاكس دي زابسيس، اذا في هذه الحاله هو الاسقاط في محور الافاصيل. اذا كنلاحظوا انه كيعطيني نفس المسافه اللي هي موان كوس تيتا. اون بو ديدوير كو كوسينيس بي بليس تيتا ايكال موان كوس تيتا. صايي، و الا بغيت سينيس ديالها فين غنديروا الاسقاط بيان سور اذا لاكس دوردوني، اذا كيعطيني نفس المسافه اللي كاينه هنا هي في التحت. اذا اش غنسميو هاد المسافه؟ غادي نسميوها موان سينيس تيتا. اذا داكشي علاش سينيس بي بلس تيتا ايكال موان سينيس تيتا. صايي، تري بيان. اذا نتمنى انكم فهمتوا هنايا. دابا اجيو نهضروا على موان تيتا، نشوفوا كوسينيس موان تيتا و سينيس موان تيتا. كوسينيس تبعوا معايا، كوسينيس موان تيتا كنديروا لا بروجيكسيون كتعطيني نيت هاد المسافه. اذا كوسينيس موان تيتا ايكال كوس تيتا، و سينيس كندير لا بروجيكسيون ايسي كتعطيني هاد المسافه اللي هي موان سينيس تيتا. اذا تقدروا تستنتجوا من هادي، شوفوا هاد الشيء فوفيتير في الكور ديال لي فونكسيون ان كوسينيس كيتسمى فونكسيون بير. علاش؟ لان كوسينيس ناقص 30 هي كوسينيس 30، كوسينيس بي سير 3 ايكال كوسينيس موان بي سير 3 اكسيتيرا. اي سينيس موان بي موان تيتا سيتي فونكسيون امبير. غنشوفوا هادشي في الدرس ديال لي فونكسيون. اذا لان سينيس ناقص 30 تساوي ناقص سينيس، اذا حقق في سينيس بالحق تخرج ناقص على برا، ولكن في كوسينيس نو. مزيان. اذا دابا شفنا بروميير بارتي في لي سامبليفيكاسيون. on va voir bien sûr dièse p sur 2 comment simplifier p sur 2 plus x etc. اذا خصنا نرسم دائره جديده، ما كاين مازال ما ديبالي بعدين. وي داكار. maintenant لاحظوا غادي نعتبروا النقطه ام هنا، بغيت نجيبها شويه قريبه هنا، نعتبروا ام هنا. صحيح، اذا هذه غنسميوها ام لتيتا، سيتادير تيتا تما فاش كاينه. اذا لاحظوا اذا هذا الرسم، اذا هنا هي ام لتيتا. صحيح، اذا الان غادي نشوفوا ام تيتا بليس بي سير 2. غادي نشوفوا عاوتاني كوسينيس ديال بي سير 2 بليس تيتا و سينيس ديال بي سير 2 بليس تيتا. اذا خصنا نشوفوا تيتا زائد 90 درجه. اذا كانت هنا هي تيتا 90 درجه، خصني نزيد 90 درجه اللي هي بي سير 2. لاحظوا اذا غادي تكون النقطه هنا. اذا هاد النقطه اللي هنايا غادي نسميوها شنو؟ غادي نسميوها ام بريم ولا ام تلك تيتا بليس بي سير 2. اذا في هذه الحاله من هنا حتى لهنا تيتا، من هنا حتى لهنا تيتا زائد 90 درجه. صحيح. اذا الى درت البروجيكسيون انا ما غاديش نستعمل مسطره بزاف، كنديرو جري في داك الخط ديال السبوره. اذا الى بغيت ندير لا بروجيكسيون لاحظوا اذا هذه المسافه من هنا حتى لهنا هي كوسينيس بالنسبه لتيتا. دابا كنديروها تيتا كوسينيس، و الى بغيت الاسقاط من هنا حتى لهنا هي سينيس. صحيح، تبعي معايا. دابا لاحظوا معايا مزيان، بغيت
cosinus pi على جوج بلس تيتا. alors on fait la projection sur l'axe des abscisses. اذا الا بغيت انايا البروجيكسيون ديال تيتا بلس بي سير 2 خصني الا بغيت كوسينيس ديالها خصني ندير بروجيكسيون على محور الافاصيل. لاحظوا اذا ها هو البروجيكسيون. لاحظوا اذا كتعطيني هاد المسافه ولكن هاد لا ديستونس اللي قال با هاد لا ديستونس اللي كاين في لو كوتي بوزيتيف يعني ما نقدرش نقولوا موان كوسينيس تيتا امبوسيبل. اذا هاد لا ديستونس ما كتساويش هادي واضح. اذا في هاد الحاله اش غادي نقولوا ولكن يقدروا تنتبهوا ان هاد المسافه اللي هنا هي نيت سينيس تيتا. واش مفهوم؟ حيت دابا سينيس تيتا ما تعتبرهاش نتايا زاويه ولا شي حاجه راه هي الرقم 0 شي حاجه رقم. واش مفهوم؟ اذا هاد المسافه واخا حنا كنقلبوا على كوسينيس تقول لي استاذ بلاتي حبس سينيس قلتي لينا في محور الاراتيب وكوسينيس في محور الافاصيل اش هاد الشيء. ولكن انا اللي بغيت نقول لك انني درت لا بروجيكسيون سيغ لاكس دي زابسيس ولكن هاد لا ديستونس اللي هنا جاتني قد سينيس ولكن جاتني في البلاصه السالبه. داكشي علاش غنسميها موين سينيس تيتا. غتقول لي ديمونطري بوركوا علاش عاوتاني هاد المسافه هي قد هاد المسافه. غادي نقول لك عاوتاني ان هاد المثلثان متقايسان وكنا شفنا في الثالثه اعدادي الا بغينا نبينوا مثلثان متقايسان اما نبينوا ثلاثه الاضلاع متقايسين وبيان دو كوتي اونغل وبيان دو زونغل وواحد لا كوتي. اذا في هاد الحاله حنايا يمكن لينا نديمونطريو هنا كيساوي واحد وهنا كيساوي واحد وهنا 9 درجه وهنا 9 درجه وعاوتاني غادي ندخلوا في الزوايا وغادي نبينوا في الاخر ان هاد المثلث اللي هنايا راه يقايس هاد المثلث اللي هنا. اذا حنا ما بغيناش ندخلوا شويه في المتاهه اكثر من انكم تفهموا كيفاش تستعملوا هاد لي زيكسبرسيون بور سامبليفي. اذا كوسينيس بي سير دو بلس تيتا ايكال موان سينيس تيتا. لاحظوا ميم لي بروف راه ما حافظينش هاد العلاقات راه كيخدموها في الدائره. يعني مثلا تقدر مثلا تجيب الزربه تغفر شي بروف تقول كوسينيس بي بلس تيتا يقدر يفكر شويه حيت علاش كيرسم الدائره في عقله كيقول لك صافي هي موان كوس ولا شي حاجه. اذا راه ميم لي بروف ما حافظينش يعني انت خصك تكون فاهم الدائره. ملي كتبدا لي بروف في كالكيل تريغونوميتري اول حاجه كديرها هي ترسم الورقه تحط الورقه وترسم الدائره وتحط العلاقات عاد تبدا باقي بازير. اذا ها هي سينيس بي سير 2 بلس تيتا. الا بغيت سينيس بي كندير الاسقاط كنلقى عاوتاني هاد المسافه اللي هنا قد المسافه اللي كانت هنا. اذا غنسمي هاد المسافه هي كوس تيتا حيت جات في البلاصه الموجبه. اذا سينيس بي سير 2 بلس تيتا ايكال كوس تيتا هاكا. اذا مزيان حنا دابا كنحطوا لكم العلاقات وكنديمونطريوهم لكم في نفس الوقت. دابا بقاو لينا دو غولاسيون اللي هي كوسينيس بي سير 2 موان تيتا و سينيس بي سير 2 موان تيتا. اذا خصني نرسم عاوتاني ان بي سير 2 موان تيتا. اذا خصني نحيد هاد الشيء اللي هنا فين غادي تكون عندي عاوتاني ان ميرسي بلاتي دوسمون هاكا. اذا دابا الا كانت تيتا هنايا خصها تكون عندي بي سيغ دو موان تيتا يعني من هنا حتى لهنا 90 درجه ناقص تيتا. يعني هاد الزاويه اللي كاينه هنا خصني نقصها من هنا يعني تقريبا حنا نحطو تقريبا نقولوا هي هنا ان بي سيغ دو موان تيتا. نشرح لكم كيفاش درتها تقريبيا ولكن الا بغيت نرسمها بالضبط اش غادي ندير. مثلا عندي انا 30 درجه هنا كنعبر 30 درجه من هنا وكنرسم كنقول من هنا حتى لهنا 90. اذا من هنا حتى لهنا 90 ناقص 30 درجه اللي كتساوي لي هذه. اذا ان بي سيغ 2 موان تيتا. الو ملي حطيت هاد لي بوان غادي نشوفوا عاوتاني البروجيكسيون ديالو باش شنو كيعطي. اذا البروجيكسيون ديال هذا الا بغيت كوسينيس ديالو كندير بروجيكسيون على لاكس دي زابسيس. لاكس دي زابسيس هو هذا. كنلقى هاد المسافه عاوتاني هي نيت قد سينيس وجاتني في البلاصه الموجبه. اذا في هذه الحاله غادي نقول ايكال سينيس تيتا. وإلا بغيت كوسينيس عاوتاني الا بغيت سينيس ديالها كندير الاسقاط على لاكس طوردوني كنلقى هاد لا ديستونس ايكال كوسينيس الاصليه الكوسينيس القديمه اللي قد هادي وجاتني في البلاصه الموجبه. اذا ايكال كوس تيتا. استاذ علاقات كثار كيفاش غنحفظوهم مزيان نفس السؤال كيتكرر كل مره. اذا الا كانوا العلاقات كثار حفظ حتى الاستثناءات بحال دابا مثلا لاحظ نتايا هادو دابا اش غتحفظ فيهم. حفظ هادي بوحدها لي بوزيتيف
الوغ حفظ انت غير هادي غادي تعقل ان كلشي الاخرين كيتبدلو كيوليو موال كيبقاو كيما هما باردون كيوليو موال. اذا كوس بي موان تيتا موان كوس تيتا كوس بي بلس تيتا موان كوس تيتا سينيس بي بلس تيتا موان سينيس تيتا دي بوحدها كتبقى بوزيتيف. مفهوم؟ عاوتاني الا جيتي بغيتي تحفظ هادو ديال بي سيغ 2 عاوتاني كنلاحظوا انهم كلشي كيكونوا بوزيتيف الا وحده اللي نيجاتيف. انت كتحفظ هذيك اللي استثناء وكتحفظ الاخرين وكتخلي الاخرين كيما هما كتستنتجهم. اذا كوس بي سيغ 2 بلس تيتا كتعطيك موان سينيس تيتا، يعني كتعطيك موان وكتبدل الكوس للسين. هذا كتبدل السين الكوس الكوس السين السين الكوس، ولكن ما كاينش موان. مزيان. اذا الان شرحنا هاد لي زيكسبرسيون. بغينا نزيدو واحد العلاقه اخرى اللي هي لاحظوا اللي هي كوسينيس تيتا بلس 2 كابي. يعني الا كان عندك تيتا زائد عدد زوجي بي، مثلا عندك تيتا هنا ضربات دورة كطيح بلاصه ضربات دورة كطيح بلاصه، اذا الكوسينيس ما كيتبدلش. اذا كوسينيس تيتا بلس 2 كابي هي نيت كوسينيس تيتا، وسينيس تيتا بلس 2 كابي هي نيت سينيس تيتا. يعني مثلا عندك سينيس بين قوسين بي على 3 زائد 4 بي هي نيت سينيس بي على 3، خصها يكون زائد عدد زوجي. اذا الان ملي شرحنا هادو ديال كوسينيس وسينيس نهضروا على طونجونت. اذا نمسحوا داخل الدائره. اذا ملي كنبغوا نهضروا على طونجونت راه جايه من كلمه طونجونسيال اللي هو المماسي. اذا كنرسموا واحد المستقيم مماسي للدائره في هذا الشيء، ها هو مماسي. اذا علاش طونجونت يقدر يفوت ان ويقدر يفوت موان زد؟ حيت الا بغيت انا طونجونت ديال شي زاويه كناخذ واحد لابسيس كيرفيني باغ اكزومبل اي سي ام لي تيتا. اذا الا بغيت طونجونت ديالها بلاتي باردون نكتبها شويه فشي بلاصه باينه. اذا هنايا اون كونسيدير مثلا ام لي تيتا هاد النقطه هذه. الا بغيت طونجونت ديالها كنربط ما بين هاد البوان و 0 وكنرسم هذا المستقيم، وبالتالي طونجونت هي هذه المسافه من هنا حتى لهنا، هذه هي طونجونت. واضح؟ اذا طونجونت يقدر يفوت واحد، حيت الا اعتبرتي نقطه هنا كتجبد هنا فهمتي. ولكن طونجونت بي سيغ 2 طونجونت بي سيغ 2 نيكزيست با. بوركوا؟ حيت الا جبتي ام لي تيتا هنا وربطيه مع زيرو مع عمرها غادي تقاطع مع هذا المستقيم. واش مفهوم؟ داكشي علاش كنقولوا ان طونجونت بي سيغ تيتا نيكزيست با. بحال الا قلتي صفر في المركب ما خصوش يكون. واضح؟ مزيان. اذا الان نجيو نهضروا على العلاقات اللي كنشوفوا. كنلاحظوا انه الا كانت ام لي تيتا هنا، لاحظوا شوفوا معايا مزيان، لاحظوا ام لي تيتا هنا من هنا حتى لهنا تيتا، الوغ من هنا حتى لهنا غادي تكون عندي شنو؟ بي بليس تيتا. راه شرحنا هادي حيت هنا بي موار تيتا بي بليس تيتا. كنلاحظوا ان ام لي تيتا كتعطيني طونجونت تيتا، حيت هاد المسافه من هنا طونجونت تيتا. الا بغينا نبرهنوا عليها نعتبروا المثلث وطونجونت عاوتاني، وهاد الزاويه هي هاد المسافه مقسوم على هاد المسافه، وغادي نلقاو طونجونت بكل بساطه. واش مفهوم؟ اذا هنا طونجونت تيتا الا بغينا نهضروا عليها، الا كانت هذه هي تيتا، لاحظوا طونجونت تيتا كتساوي هاد المسافه سينيس اللي هو هاد المسافه اللي كنقلبوا عليه اكس على هاد المسافه اللي هي لوغايو، ولوغايو اللي قالنا هنا طونجونت تيتا كتساوي اكس، وبالتالي كنقولوا ان هاد المسافه من هنا حتى لهنا هي نيت طونجونت تيتا. متفقين؟ داكور. اذا كنلاحظوا ان حتى هاد لو بوان ايسي كتعطيني نفس العلاقه طونجونت تيتا. اذا اشنو كنستنتجوا؟ انه ضربت غير نص دوره كنلقى نفس المسافه، ضربت نص دوره كنلقى نفس المسافه. داكشي علاش كيقولوا لكم طونجونت تيتا بلس كابي، يعني واخا يكون كا زوجي ولا فردي، يعني في نهايه المطاف كتساوي طونجونت تيتا، ما كيهمش هنا يكون زوجي. واضح؟ اجيو نهضروا دابا على طونجونت بي موان تيتا. طونجونت بي موان تيتا. اذا طونجونت بي موان تيتا غادي تكون هنا العكس، يعني هنا في هاد البلاصه بي موان تيتا. الا درت ليها التمديد كنلقى هاد المسافه وهاد المسافه قد هاد المسافه هي جات في المنحى السالب، اذا موان طونجونت تيتا. وبهاد الحاله طونجونت موان تيتا ايكال موان طونجونت تيتا. صافي هادشي اللي كاين.
ما كاينش علاقات بزاف. طونجونت بي بلس تيتا هي طونجونت تيتا، طونجونت 3 بي بلس تيتا هي طونجونت تيتا، ولكن بوان طونجونت تيتا كتكون فقط في طونجونت بي بوان تيتا حسب ليكسبليكاسيون اللي شفتو هنايا. هادو هما العلاقات، هادو هما باش كنخدمو. اذا الان نتمنى انكم فهمتوا مزيان هاد ليوتيليزاسيون ديال لي سامبليفيكاسيون. غادي نشوفوا ان شاء الله في الفيديو القادم بارتي 4 هاد ليكزيرسيس. ما بغيتش نكون الفيديو طويل، هاد ليكزيرسيس اللي فيه مجموعه ديال لي سامبليفيكاسيون باش نشوفوا كيفاش غنخدموا بهاد العلاقات ان شاء الله.